بعد ما حكينا عن المسالك الحسية الصاعدة والمسالك الحركية الصادرة عن قشرة المخ، رح نشوف هلأ إنه الدماغ ما بيكتفي باستقبال المعلومات وإرسال الأوامر، لا، بل عنده قدرة رهيبة لتعديل نفسه وتحسين أدائه استجابة للتجارب والخبرات يلي بمر فيها الإنسان. وهي القدرة التكييفية تعرف باسم المرونة العصبية يلي رح نشرحها بالتفصيل. خلونا نبدأ كيف ممكن نحسب سعة الدماغ لدى الإنسان. سعة الدماغ ما بتنقاس بالجيجا بايت، بس بتنقاس بعدد الوصلات أو المشابك بين العصبونات وبقوة المشبك نفسه، يعني بحجمه يلي بيعبر عن فعاليته بنقل الإشارة العصبية. بدماغ الإنسان في حوالي 100 مليار عصبون، وكل عصبون عنده بحدود 7000 مشبك. لما نضرب الرقمين منحصل على شبكة مذهلة من نقاط الاتصال يلي بتتجاوز 7 ضرب 10 أس 14 وصلة، وهذا الرقم الهائل هو اللي بيحدد سعة الدماغ وقدرته على تكوين الذكريات. طيب، كيف بتتغير هالسعة؟ وشو المقصود بالمرونة العصبية أو التكيف العصبي؟ خليكم معي. لما تتنشط مجموعة من العصبونات مع بعض خلال الدراسة أو تمرين رياضي مثلا، بتبدأ المشابك اللي بيناتها بتتقوى وبتكبر وبتصير أكثر عددا وبتنقل الإشارات بشكل أسرع وأوضح. خلونا نتخيل الأمر مثل غابة كثيفة. بالبداية ما في مسار واضح بين الأشجار، بس وقت تتعلم شي جديد بتكون عم تشق أول طريق بين نقطتين، وهذا الطريق بالبداية بيكون ضيق وسرعة المشي فيه بطيئة لأنه بيكون الطريق وعر. بس مع تكرار المشي بهذا الطريق رح يتوسع الطريق ورح يتمهد شوي شوي ليصير التنقل بين هالنقطتين أسهل. هيك تماما بيصير بالمشابك لما تكرر التعلم، الطريق الصغير بيتحول لطريق واسع وسريع النقل للمعلومات. أما إذا تركت المعلومة وما رجعت إلها فالطريق بيضيق وبيعتم ويمكن يختفي مع الوقت، وهي عملية ضعف المشابك أو إزالتها عند قلة النشاط. وهذا اللي بنقصد فيه بالمرونة العصبية. المرونة العصبية هي قدرة الدماغ على تقوية المشابك أو إضعافها حسب درجة النشاط بين العصبونات. وهي المرونة هي سر التعلم وسر النسيان وسر قدرتنا المذهلة على تطوير دماغنا كل يوم. ومن المرونة العصبية لمراحل تنظيم الذاكرة بالدماغ، فكل مثير حسي إن كان بصري أو سمعي أو لمسي ما بيتخزن مباشرة كذكرى، لا، بيتم تنظيم الذاكرة في الدماغ عبر 3 مراحل، من الذاكرة الحسية إلى الذاكرة قصيرة الأمد، ومنها إلى الذاكرة طويلة الأمد، وذلك حسب درجة التركيز والاهتمام بهاي المثيرات اللي بنتعرض لها. رح نبدأ بالذاكرة الحسية. الذاكرة الحسية هي أولى مراحل الذاكرة، بتسجل الانطباعات يلي بتستقبلها الحواس لفترة قصيرة جدا، يعني بتستمر أجزاء من الثانية في الذاكرة البصرية مثلا إلى 3 ثواني في الذاكرة السمعية. بتمنح الدماغ وقت ليفحص هذا السيل الهائل من المعلومات وانتقاء ما هو جدير بالانتباه ليبعثه للذاكرة قصيرة الأمد لتتم المعالجة الواعية. فيك تفهمها وقت ننظر لجسم ما وبعدين منسكر عيوننا فمنلاحظ بقاء الانطباع لمدة قصيرة جدا، وهذا سبب رؤيتنا لصورة مستمرة غير متقطعة للواقع اللي حوالينا. فوقت تحتفظ الذاكرة الحسية البصرية بكل لقطة لفترة صغيرة وتدمجها مع اللقطة التالية، فهذا بيخلق عنا إحساس بالحركة السلسة والمستمرة. بفضل الذاكرة الحسية بيفهم الدماغ العالم بلحظات،
يعني وقت بتكون بالشارع بتعمل عينك لقطة بصرية سريعة ومؤقتة لكل شي عم تشوفه، سيارات وناس وإشارة ضوئية. وفي حال وجود خطر بتجي هالذاكرة وبتنبه الدماغ ليتخذ إجراء مناسب ينقذك، أو بيتجاهل الدماغ إذا ما كان في شي مهم. فالذاكرة الحسية بتصنع الفرق بين الأمان والخطر بكل لحظة. بفضلها بتتوازن وبتعمل إدراك مكاني، يعني بتصحح وضع جسمك بالفراغ. بتعمل لك الذاكرة الحسية انتباه تلقائي وانتقائي في البيئات المزدحمة. يعني مثل وقت تكون بحفل صاخب وعم تتحدث مع صديقك، بهالوقت بتجتاح أذنك العديد من المحادثات الأخرى والموسيقى بنفس الوقت. بس لما شخص آخر بالغرفة بيذكر اسمك في محادثته، ذاكرتك الحسية السمعية يلي التقطت جميع الأصوات وخزنتها لثواني بتعطي دماغك فرصة مؤقتة إما لمسحة أو انتقاء الصوت المهم يلي هو اسمك ونقله لوعيك. يعني باختصار، الذاكرة الحسية هي النافذة بتمنح دماغك الفرصة لمعالجة العالم بدقة واتخاذ قرارات سريعة، ثم تزول وتمحى إذا لم يكن هناك إشارات مهمة، فبتنتقل المعلومات لذاكرة تانية هي الذاكرة قصيرة الأمد. هاي الذاكرة بتستمر حتى 20 ثانية أو أكثر، يمكن أن تزول أو تتحول إلى ذاكرة طويلة الأمد. مثل حالنا لما نحفظ رقم هاتف ثم ننساه بعد ما نستخدمه لمرة واحدة. بفضل هالذاكرة بتحفظ الكلمة الأولى من الجملة لبين ما تكمل قراءتها، فبتسمح لك تفهم المعنى بشكل متكامل. بدونها رح تكون القراءة مجرد كلمات غير مترابطة. بتساعدك كمان لحل مسألة رياضية مثل 7 ضرب 8 زائد 15، فبتحتفظ بالنتيجة الأولى يلي هي 56 لبين ما تضيف إلها 15. الذاكرة قصيرة الأمد تسمح لك ترد بشكل منطقي في حوار أو حديث، فأنت بحاجة لتتذكر ما قيل قبل لحظات لتحسن ترد عليه. بدونها ما بتحسن تفهم الجمل أو تتابع حديث أو تجري عملية حسابية أو تفهم مشهد بصري بمسلسل ما. الذاكرة قصيرة الأمد يلي بتصير بالحصين بسموها البعض الذاكرة العاملة. ليش؟ لأنها تعد ورشة عمل بتصير فيها المعالجة المعرفية الأولية، بس بصراحة سعتها محدودة، تحفظ فقط بضعة عناصر، يعني مثلا 9 أرقام، 9 كلمات، 9 صور، 9 وحدات في آن واحد معا. وإذا خالت تلك المعلومات مشاعر فرح، إثارة أو صدمة، أو تم التركيز على هالمعلومات وتكرارها، فهذا بيزيد من فرصة نقل هالمعلومات تحديدا من الذاكرة القصيرة الأمد المؤقتة إلى الذاكرة طويلة الأمد.
من الذاكرة القصيرة الأمد المؤقتة إلى الذاكرة طويلة الأمد يلي هي عبارة عن مخزن ضخم بيحفظ المعلومات لفترة طويلة، أيام، سنوات، طول الحياة. سعتها غير محدودة وممكن أنه تبقى راسخة مدى الحياة، يعني بتقاوم الضمور والإضمحلال بدرجة عالية. مثالها تذكر عنوان منزل قديم أو قيادة دراجة أو العزف على آلة بمجرد الجلوس على الكرسي. فالمعلومات بالذاكرة طويلة الأمد تختزن في قشرة المخ وتستدعى لاحقا عند الحاجة. الذاكرة طويلة الأمد بتشكل هويتنا من ذكرياتنا الشخصية، وبتكون البوصلة لسلوكنا وخياراتنا من خلال مشاعرنا المخزنة.